هذه مخلفات الأمطار المتساقطة أمسية اليوم بمدينة ورقلة. مست المياه وإمكانيات جندتها السلطات المحلية في عين المكان لإزالة المخلفات والأضرار. وهي 40 مسكن اللي غمرتها المياه، يعني مكان الحمد لله، يعني خرجنا كاع العائلات، وكذلك رانا موبيليزينا دي مويان اللي راكم تشوفوا فيهم من طرف كل المقاولات، وبالتنسيق مع كل يعني المدراء المعنيين والقطاعات المعنيين والمؤسسات اللي كانت في لمثل هذه الازمات. انا متواجدين في جميع النقاط السوداء في عمليه امتصاص للمياه، وكذلك في عمليه امتصاص المياه بالنسبه للمساكن، وكذلك حتى بالنسبه للساحات العموميه. وعرفت عملية إجلاء السكان هبة واسعة من طرف المواطنين وسط استياء من هذه الوضعية. شوف الوضعية كيفاش طونوبيلا غرقت والديار مغطيين، وانا نشوف النساء ولاد الداخل ماناش عارفين واش راه صاري، الناس كوميديين والملاحيين هذه كاع من شغل هذوك كل خطره يعاودوا يخدموا بها. وتسبب الارتفاع الكبير لمنسوب المياه في بطء حركة المركبات وسط مدينة ورقلة.